السلام عليكم خاوتي، رانا بلدية المحمدية en face الجامع. Voilà خاوتي، هايليك كاين خو، يعني زوج خاوة، واحد خرج من خوه من دارهم، دارو يعني خاوة. هايليك خرجوا ولادو، لا رحمة لا شفقة. لحقنا الوقت يعني باش تشوف بلي خوك يخرجك ياك، و pourtant دار يماهم، دار يماهم الله يرحمها، دار يماهم الله يرحمها، ودات فيها confiance. هذا خوهم الكبير دات فيهم confiance. مالجي شريف، واسمه مالجي شريف. Voilà، كيما تيماهم الله يرحمها، ما تيماهم الله يرحمها، دا خرج خوه الصغير. هذا ما كان. سمحي لي باش ما نفيلميكش ماكا. فيها وانا نعرف، قلت لك نعرف. راهم يغلقوا في الباب. ماكش باين خو. راهم يغلقوا في الباب. Voilà باش تعرفوا الحقيقة، هذه هي. خرجوا له كاع القش تاعو. هاوليك مسكين خو، هذا خو مكرش وحده، كرش وحده. هاوليك خو، هاوليك خو، هاوليك خو. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا خويا، حسبي الله ونعم الوكيل فيك اليوم الدين ان شاء الله. كما خرجتني برا كما ان شاء الله ربي يخرجك ان شاء الله. هاوليك ان شاء الله كما خرجك ربي، كما خرجتني ان شاء الله ربي يخرجك. حطبك يا الكلب، يعني ما تسواك. كاينه دولة، كاينه حكومة، والله ماني طايقك اليوم الدين ان شاء الله. ان شاء الله ربي. خليني نحضر، خليني نحضر خوه ريدك خوه. لا شو واش يا ماني برا، ماني برا، راني برا. خلاص خلاص، الله لا تربحك، الله لا تربحك، الله لا تربحك. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. واش من خويا تجيب كبده وحده؟ واش من كبده وحده تخرجوا؟ appartement عندك، ثلاثة appartement ديتهم لينا حنايا، ثلاثة appartement عندك وتخرجني. ما تخافش ربي يرحم كاع. كاع. حسبي الله ونعم الوكيل. تسمعوا فيا، راكم تسمعوا فيا يا تبون يا وزير العدل، وراكم تقولوا بلي انتم حكومة جديدة، حكومة ثقيلة. هاوليك هذا عصابة، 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 عصابة. انت appartement فيا مازال عنده اليوم من هذا، عايش في فرنسا، عايش في فرنسا، وعايش في فرنسا ويسب ويسب فينا. نعذبوا الدولة كي كي هما، روح شكي دس معاهم. مثل الحرام، مرتو ولادو. هاملك. خلاص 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 شفتوا خلاص. خلاص خلاص خلاص. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. هايليك بلدية محمدية في لافيجري. هايليك ربان يعرفوها، اللي يعرف يعرف. هم يعرفوا، الحكومة تعرف مليح، الدولة تعرف مليح. حسبي الله ونعم الوكيل. يما كاين في قبرك، هاي في قبرها. استغفر الله، هذه الهضرة وتلفوها له. هاي في قبرها تتحاسب، تتحاسب، يحاسبوك ما تخافش. كاين رجال، كاين ربي سبحانه، كاين رجال. هاي الدار، هاي لك، هاي لك، ها خوه الكبير، هاوليك راه واقف. هذاك خوه الكبير، خوه اللي تحته، اللي تحته. هذه اختهم ثاني، تاع هاي اختهم. نوكلوا عليها ربي، هاي لك، نوكلوا عليها ربي، نوكلوا عليها ربي. حنا دار يمانا والله ما نسمحوا له. كيما ما خويا ولادو ان شاء الله ربي يرميه. هايلك والله ما نسمحوا له. هايلك من بعد ثلاث فاطمات، ثلاث فاطمات تاع social ومازال ما شبعش. واش ال social؟ هذا كان خوهم راهم في الحبس. خبيث خبيث هذا. والله ما انا سامحين لك في الدنيا ni الاخرة. والله ما انا سامحين لك. كنت تهدد فينا بالدولة، كنت تخلعنا بالدولة وتخلع في يما بالدولة مسكينه. الله يرحمها. نعيتها، وكنت سراق وخبيث ومنافق. عندك ثلاث فرات، عندك في حمادي، عندك في حيدره، عندك هنا، وعندك تراب، عندك تراب مانيش عارف، وعايش في فرنسا ولا باس عليه. عندك درحت يما، درحت لها كواط وسرقتنا. المجاهدين تاع جدنا، تاع المجاهدين، ديتنا دراهم تاع المجاهدين. هادو ولاد مجاهد، باش يكون على بالكم، ما ولاد مجاهد، باباهم مجاهد هذا، هذا باباه مجاهد هذا. هاوليك باباهم هذوك، هادو ولاد مجاهد. هاملك هذه هي الجزائر. والله ما تربحها انت ni ولادك، اقسم بالله. ان شاء الله ربي شتت لك ولادك كيما شتتنا، كيما رميتنا ربي ان شاء الله ياكلك الذوب وانت حي، واحد ما يدفنك. حرام. هذا واش ربحت؟ غير دعاوي الشر ودعاوي، هذا ما كان. المهم خالتي السلام عليكم. واحد ما قدرش. السلام عليكم.